وين الغيبة وين الغيبة؟ انا كنت في الفترة هاي شايل من دشر اليوتيوب، مدشر ال vlogs، تقدروا تتابعوني على الانستغرام، تقدروا تشوفوا الشغل اللي منعني اكمل في اليوتيوب. واليوم راح اكمل vlog اللي انا مجبور اصور، بدي مجبور اصور vlog زي هيك. جبنا ماكينة دخنة وبدنا نصور صور فيها. Let's go. اليوم رح ناخذ صور مع انا ولا مرة جربت، بس اليوم رح نشوف كيف رح يكون. Okay يا جماعة، احنا هيك خلصنا اليوم، مع انه احنا كنا نكمل اكثر بس سكرناها لهي. اجوا علينا بيجي 3 مرات والدخنة طلعت برا. تخيلوا يعني لوين احنا بدنا نكمل اكثر، بس المجتمع الشيء اللي هون ساكنين احنا بعمارة هون ما خلاناش نكمل. ما تنسوش ال like subscribe، هذا كثير مهم. وما تنسوش قناة تاعت امير برضه مصور، تابعوه كثير كثير حلو. Let's go. يلا شو بدك تحكي؟ خلص زيح، خلص قيم يا عمي، بكفي.